حسن عبد الله، حسن عبد الله، عبد الله من الزوق التحتاني. في عيلة يا سيدي، عيلة الحمادني، عيلة العبسية، عيلة الفرحية، عيلة المنايفي، هذين بالبلد. مدرسي قبل ما نطلع بسنتين أو ثلاثة، مذكرة مظبوط. نعم. شمال البلد انحطت المدرسة، عرفت علي؟ أيوة. ما فيش سنتين أو ثلاثة طلعنا. في بيوت عادية، يعني في ناس صاب بباطون، معمر حجر منحوت ازرق، حجر منحوت ازرق، شايف؟ معمر ومكحل، مصبوب السطح باطون. في ناس، انا بيتي، انا بيتي حياة ابوي لبن تراب نقطعه من الارض، نحط له تبن ونصبه صب قوالب على القالب. يوم من الايام مرقه قافله لليهود، وسيارة واحدة لحالها كمان، بكب مثل هاي البكبات اللي بتحمل خضرة، بيها شوفير وواحد ثاني، واحنا ما طلعنا. هن اللي كانوا متعينين عند الانجليز. سلموا اذا سلموك يا اهل البلد عشان بوريد، عشان بوريد للبلد كلها، ولا بوريد البارودي قديش معها؟ 10 مشاط، 10 مشاط معها البارودي، بيهدوا معك 10 دقائق. ها اذا علقت انت واليهود بيهدوا معك 10 دقائق. لكن في ناس كان يبيع الجامو الفدان او البقر قد يحلبها، يبيعها ويروح يشتري بارودي. يروح يشتري رصاصات منين؟ من سوريا. كانت البارودة قاعد تقوس بيها، تقوس تك على الاقزام هذيك المشي مثل هذا كرر. اليهود محن برنات، برنات 30 طلقه، مش هيك. فاهم علي؟ انا مذكر شغله واحدة، اجي اليهود بدي يفوتوا على في بلد اسمه الناعمي قبل بلدنا، سمعت علي؟ قطع الطريق على اليهود، في قافله نازله من يم الناعمي، قطع الطريق عليهن، حصروهن. اجيت السعفي منين؟ على الشارع تبعنا، اللي يروحوا سعفي للي تحت بالسهل على الناعمي، بده يروحوا من يم بلدنا. راحوا ناس من جماعتنا سعفي للخالصه، هن على طريق بده ينزلوا على الخالصة. هاي كريات شنونه اللي بقول لك عنها، كريات شنونه. راحوا جماعتنا يساعدوهن، تر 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 تر، راحوا رصاصات مع جماعتنا. اهل البلد اللي رايحين نسعفي إلهن، لك اعطونا رصاصتين ثلاثة، اعطونا مشطين ثلاثة، منين نجيب، منين نجيب لكم فشل؟ اليهود عندهم خطط عمي، مثل ما بحكيك انا عندهم خطط. ناس تحاصر هين، ناس تاخذ التقدم. دحموا على الحواجز اللي عاملين طرنشي مثل ما تقول، يقطعوا الطريق عن البلد. طحشوا عليهم تر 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 تر. زتوا حالنا جماعتنا وين؟ بده يتخبوا من احد من اليهود، تخبوا بين الصبير. اجوا اليهود بالليل، دار المختار، دار الحيشه تاعته حواليها على الشارع صف واحد. اجوا بالليل في مثل ما تقول هالغرفه هاي بيها طرش، وعلمك الطرش الجاموس بنافخ، ها سمعوا حفسي ونفس، حط الالغام بهذا البيت وبيت المختار على الشارع، حطوا الغام بيها. الله وكيلك، وشفت شوف عيني، ما حداش قال لي اياها. فتحت طاقة من الحيط، حيط حجر، حجر اسود بقول لك ازرق، ها فتحت طاقة في الولد المختار. انقطعت الحبلة، اجى الولد بالزاوية، فتحت طاقة طلعت من الطاقة الثانية اللقم اللي بيه عند الجاموس بغرفه الجاموس، طار لحم الجاموس للنهر. انا بتمنى بالمنى في خروبه اخر الحكوره تبعتنا، داخل زاوية الحكوره تبعتنا، بتمنى بالمنى اصلها واشوفها وموت. بتمنى بالمنى اشوفها بس.